يزن. بسم الله. يزن هات المخدة، هات المخدة. مسندة. بسم الله الرحمن الرحيم. يزن تسمعني؟ يزن يزن يا شاي فخار، شاي فخار لو سمحت نبي اثنين كرك. هب لي شكشوكة بدون بيض. كرك واحد العائق يا اخي، انا احب. هب لي شكشوكة بدون بيض. ها حلا برا عندك شيء مشاركة؟ تعال تعال والله حاتم، والله ما خليها بخاطرك. تعال والله انك تقول قصيدة. والله ما في خاطر شيء. ابي تقول قصيدة. طيب انا اقول قصيدة. ايوه. يقول طب نزل يدين. انا مرتبك. انت مرتبك؟ ما ادري. انا ما ادري نصتها. عادي عادي. يقول ايش يقول؟ دقيقة. الله يطول عمرك. يقول يا ليل يا اللي ما انت ليل العاشقين. سريتني مسرا عدوي ما سرى الطيبين. ليش يقفل؟ اي شخص اي شخص. صح الله لسانك، صح الله لسانك. ما عاد يا صح الله لسانك، صح الله لسانك. شخصا انا دارم فيه، شخصا في الموضوع هذا فيه شخصا، فيه فيه شخص. حاولت ارجع لك بس ماشي. ابي شيء بارد. ما في ما في فوق ذي ودنا. الله حيه. والله شعل بناد اهل ربك طيب ومنوه قريب. تبي كوب كبير؟ كوب كبير حلو. بطني عايز اجيب لك كوب كبير كرك. ما انا بشي، ما انا بشي، ما انا بشي. ما هو انت يا ابو نادر اللي ما تبي؟ لا لا ما نبى. ماني بجاي، ماني بجاي، ماني بجاي. ها الو يلا قل قصيدتك. هني الو قل قصيدتك. عندي مشاركه يا ابو نادر. الله يا ليت. ايوه اشوف انت. الو الو يا ليلى يا جونا الرايق بين الرياح وبن شايق. لا يسري العود متضايق غالي وسير على غالي. شاهي شاهي نبغى لنا يا ولد شاهي. شاهي يخليك. حاتم سكر زياده ترك ترجع. يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا. هات يا قهوة جيبة وهات سكر زيادة. انت هلا ابو فمي. اسمح لي لا نقص العهد والغادر. الله الله الصواط اليوم مو ذيكم مو ذينا. يا الامير ارسل بخيت ولا نادر. سلام. كتف المجنون مجنون لا يعدينا. اينا لا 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 لا. سلطان كرك بالله. والنهار ما تحريق الا رجل واطيها. سلام. انتهى صديقي لكن ما انت بصديقي. ما انت بصديقي. لا ايش يقول ايش؟ هذا من هو؟ شاعر الهبت. من هذا انت؟ ايه انت صديقي ووضعك ما هو طيب. انت صديقي لكن فيك الحمة ضبي. الله الله. انت تخبى وانا ماني بمتخبي. السلام. انت محمد رسول الله ولا ربي. والنار ما تحرق ولا رجل واطيها. الله الله الله. هذا اللهم صل. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله. الله ذكرتنا بايام العيد. اللهم احسن ذا الشاي. يا سلام ابو تسلم يدينك يا الله. والله يجي ما قد ذكت كرك مثل الشاي فخام. والله العظيم يلا يجي كرك. كرك صدق ما قد ذكت كرك مثل الشاي فخام. من شاي فخام يعني من البران. مثل مثل يا ولد معقدها. هذا معقدها يا ولدي. والله معقدها من يوم ما تروح معقدها. طيب ما قد ذكت كرك من عند شاي
رسمه هو شايف شايف سد فمك ماجد نادر. انا داري يا سلمي يوم طلعت من الاستديو ويوم عطى الصدى وش راس صدى يوم انا داري ان الموضوع في الشخص ابن خاص ابن خاص والله والله الذي لا لون عينه فيه استغفر الله والله انت والله ما انا لاحظت فيك والله انا مره يا يجي يا يجي هذا عين قويه ذا الرجال عين فنجالي كل مساله على الرجال انت انت اللي قلته ما احسن مال الا راعيه بسم الله سم بالله سم بالله سم بالله سم بالله كيف حش بس ولا حاجه امس نفس الشيء بالله بسم الله نكب الشر يا ابو ادرى ادرى يروع ادرى يروع خذ الكوب والله خذ الكوب خذ خذ والله انها برقتك من هبابين لا خذ تقوى النار ما ابو حصه عايض عايض يا عيون ابو حصه لزيها يا ولد رجلي والله مره قد ما ثنيها ليه؟ رجلك اي واحده اليمين ولا اليسار؟ اليسار شفت الرجل اليسار انا دايم مشكلة ايوه غايب الرب حاضر من درست الجامعه درست اعضاء الجسم كامل الا الرجل اليسار ما درست كنت غايب ركبت الرجل اليسار ركب الرجل اليسار غايب عنها كان غايب في المحاضره غايب ولا كان ودي يخلق انا امشي انا هذه من زد 26 كان صداع امس كان صداع قوي قوي جدا جاك بزامل ربدو الله وجهك ممتاز عرفت جاء حاتم الغريدي وقام يقول براسي كذا ما ادري ويش ايش يقول حضر اخر 20 لا اخر 20 طلع اخر 20 دقيقه من المحاضره فراح الصداع 80% وباقي 20% وانت صداع معك كل يوم نجي نبي نصلح اليوم نبي نصلح يا الهبائب اليوم جازين الجو يا اخي والله كبسه نفس حلو يا لي نجيب مثلك ليالي شغله بالخمام شغله بالخمام ممتاز لا مو بالخمام اللي سواها نواف هنا اه على العظيم سوالفنا تخاطر افكار كان خذيت سالفه على سالفه ما في كلنا يعني كل اللي بدي الموضوع يا غدا يزين السوالف يزين السوالف يزين الهدوء ها علمك شو يقول الرجال الرجال هذا عم النسخه يقول يا رب اسمه يا يقول يا رب عفو ورضا واصلح لي النيه النيه يا رب عفو ورضا واصلح لي النيه النيه ونمرني ضيق جعل الضيق ما يبطي انا معي ضغط واخلاقي تجاريه هجام الناس الناس ارفع ضغط الناس ارفع ضغط الله اكبر الناس ارفع ضغطي قال يا رب تشرح خاطري كل ما ضقت ضقت ابو السنه على كن اي تسانع انا اي تسانع يا رب تشرح خاطري كل ما ضقت ابو السنه على كن اي تسانع على نل توفيقك يا ربي توفقت يا واحد ما دور رحمتك مانع مرة ثلاث سنين لكن ما رقت تقول في راسي وجيج المصانع من قسمة الدنيا ومن ميلة الوقت باللي كتبها الله راضي وقاعد سلام عليك أكبر. أنا الله سلام الله الله يا رافع سماك ارتفاعي راعي مدك ولا مد اليدين البخيلة إلا أنا لي ضاقت علي المساعي عشقي لا رأي العطايا الجزيلة إيلا وأنا لي أجاني من الربع داعي يا عنك مرحي عليهم ثقيلة إيلا أقلطب جنب الضيف وأكسر ذراعي آعي وأشرح على رعاة ذراع الطويلة إيلا اللي يلف بص حما يراعي آعي سجز صحما يقنع حن قبيلة إيلا وأنا لي أجاني الضيف مديت باعي آعي رزقي ورزق الضيف ربي وكيلة إيلا أقلط على أقلط على هبات ريح ومتاعي آعي ومهيلات ما بها جنجبيلة إيلا وأدور أغلى ما يسام ويباعي آعي وأقدمه لو إن الدراهم قليلة إيلا أنا أدري إن المدح كثره ضياعي آعي لكن حادينا على المدح ميلة تحس إنها يا رفيق صناعي وده يشب النار بين القبيله إيه يقول انا الشبعان وانت الجياعي والهزل ما تصعب عليه الهزيله إيه بعض السوالف لبسوها شراعي مجلسها في بيته هلها فضيله الناس ينعمه وما نو قناعي حتى الفقير اللي قليل حصيله بس اير اصحابي وعيش اجتماعي منضق منه مجلس ما نقيله إيه اضرب تهاتيه الريوج الوشاعي إيه والبعد عن مجلس ملا يبينه فضيله إيه ملا يغدي سبع كلتها السباعي ملا يشيل الحمل لا يرتكيله الله من قلبي نجوعه جياعي زعل رتاب اللي عطنا المسيله في خايع عيش به جديد المراعي يعلهمنا الازوال زيلا وزيله هم طالت القصيده ما عاد ودي اطول عليكم فيها في قصيده انا سمعتها من اغرب القوافي اللي مرت علي القوافي القوافي نعم قال يا راكب اللي ما بعد طب الورش سلام ولا ركبوا له بالكراجي شنوبرا سلام من وت محب يم خلانه طرش ما هسمع عياره بزيت السوبرا لا سار من حايل مع الدرب انكرش مثل القذايف يوم حرب اكتوبر الله اكبر شوف الوصف لا سار من حايل مع الدرب انكرش مثل القذايف يوم حرب اكتوبر يوصلك قال لا سار من حايل مع الدرب انكرش مثل القذايف يوم حرب اكتوبر يوصلك دارا فوقها الوسمي يرش يوصلك رضان الكما والهوبرا لن جيت عثوه فوقها سحب ترش يا تقل فنان بدار الاوبر سلام ان جيت عثوه فوقها سحب ترش يا تقل فنان بدار الاوبر ليت الربوط يزورنا الداب الخرش
خنجر بنحر المعتدين مشوبرا من لابتن لا صار دمع من لابتن لا صار زمعا من لابتن لا صار جمعا واخترش جمع الزميلي للضديد مصوبرا ما بي مرد ولا بذا قافي حرش لكن تذكرتك وهجسي عوبر ولا عليك سلا أرش أوبرا يا سلا شي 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 قراش باللي قراش رجع شمري هو والله إنه ما أحضر أو إنه شمري لو كنا فرحان لا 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 يا أخي والله إن لقبه المشهور سلام عليكم لقبه المشهور كنت حاضر الله يبارك شرك باللي ركوبه يبرد الغل اللي يقرب البعد والنصاب ينصب أبه لكن أنا شاريه اللي زوملي لاني بنصب عليه ولا تكسب أبه ما لحري في الوصائف يوم بحلي يعجب شكله وتختار وتعجب يأخذ من الصقر فوق الوكر ويخلي والألفحل من هديره كل ما قبه ما فيه مسمار متراخي ومن حلي أنا شبديه بشاكوش ومرزبه اللي يتمعنت خطوطه يبين لي صفت سنابل شعير فاخر الحبة اللي أمسكت الفرام المادر يملي يجمد على القار قبلي ولع صطبه اللي يتكفكف ظلام الليل من جلي والبدر سنه سنه نار ورا تبه صليت في ركعتين مخلص للي يجي غريق البحر من حومة الغبة سقت سلفة لعل الله يسهل لي مريت راع الوقود وقلت له عبه روح للطرمبه وشغلها وحط لي الين يرجع عليك الزود ويكبه من الرياض اللي يا عفيف عيار عصملي ماني بلامس سويسته قبل ما طبه قام يطول خرايم طوي تزلي ودك تدنق على الطبلون وتحبه ابو رفيز على الشدات صافلي اكره معاديه وعلى نحب من حبه له منزل في ظلام الليل من دلي ايه له منزل في ظلام الليل من دلي ناره على العز والنوماس مشتبه ينط حظيه بالترحيب يا هلي يجعل يمنه ما تكوى عن الصبر سلام سلام قد سمعت هالمن المشعل الحربي هذه طول الله عمرك الحربي مرحبا اخوه اللي يقول رزق عند الله ما حد ميت الجوع الحب مفرح يلا حيو ايش الاناقه ايش الجمال ايش التطقيم شوف كيف من فوق لتحت من تحت لفوق من اليمين من اليسار مع الجنب عطني عطني والله مع الجنب مع الجنب كيف مع الجنب الله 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 قال اول استبدال بسك يا حلو منك حتى ماي ماي قال ها بجيك امس لبس العقال كذا الحين كذا صح لا خلينا عقالك اول ما قفل برد اليوم من جد قال اول استبدال باسمك يا حنون يا كريم ما تخالفك الظنون أمرك المكرم في كاف المنون وانت لي في كل مغوات دليل هيج أشواقي حمام في الغصون بات ساجع في بديعات اللحون بين ترجيع وتغريد بهون ما درني في الهوى مثل عليل يا حمام الدوح هيجت الغرام ما سبب نوحك ومالك من مرام أعطني عهدك وخذ مني ذمام بيعني شوقك وخذ شوقي بديل إن في قلبي جروح ما تطيب ما بدت حتى يداويها الطبيب من هواجس جاءت من فرق الحبيب باح مكنوني وصبري مستحيل كل ما هب الصبا قلبي صبا من غزال فلح ما فاق الضبا ضبي جازي يرتعين بتربا يسلب العشاق بالطرف الكحيل مال عني بالتجافي والصدود كم رأيت ما بقى غير الحسايف والوجود كم رأيت النجم والعالم رقود والمحاجر دمعها الصافي يسيل زارني طيفه كما هب النسيم جدد الأشواق والعهد القديم وانت انا في داجي الليل البهيم قلت زدني قال يكفيك القليل من هم من شوى قلبي بنار وانطلبت الصبر ما لقى له قرار كيف بصبر والحشال الهم دار صار مالكني وانا عنده نزيل قمت مما همني عند الهجوع يوم كل النام ولعت الشموع والهواجس جاتني تمشي جموع مثل ورد النحل في وادي طفيل او كما سيل انت زايد مع مضيق يقلع الحيطان والسد الوثيق ياخذ الاشجار ويسد الطريق ضاق عن حده وضاق بهالمسيل طار نومي يوم نامت كل عين بتساهر مع نجوم الفرقة دين من هواجس من جفاء من جور دين ما بقل البعد عنها والرحيل صوب أرض الشام أو أرض العراق عل يوم فيه ينحل الوثاق كم نقاسي والقسى مر المذاق ربما نلقى عن المنزل بديل دع بلاد الذل وارحل يا لبيب واغترب في الكل في الدنيا غريب القضاء مكتوب والداعي نصيب دين عندك لين ياتيك العميل اقطع البيدة على عوج النضى لو يكن تمشي على جمر الغضاء ما يفوت العمر قدام القضاء دين عندك لين ياتيك العميل شد عن ارض الاعادي والحسود واطلب العليا وبالغ في الجهود لو يكون العز في دار الاسود خير من دار تعيش بهذا ليل كل من رام العلا
يرقالها سلم الأخطار في أهوالها من تراخى بالعزم ما نالها دونها ما يقطع ما يقصر الباع الطويل سل عن الجيران قدام النزول وسمعت الناس تهرج لا تقول تكتسي ثوب المعزة والقبول والخلايق يذكرونك بالجميل كم كلام راح من نقله نفوس وانت ما تأخذ على نقله فلوس لا تفتش كل حب فيه سوس كم تخوض الناس في قال وقيل صون عرضك عم لغات السفيه وترك الأندال سودان الوجيه من حكى عنهم يعود الحكي فيه كيف تأخذ هرج من باير هبيل خذ عزيز البز اترك البيت اترك البيت الردي وانصر رجال شروا من اسمع اترك البيت الردي وانصر رجال خذ عريب الساس من عم وخال يوم تنظر في خذ عزيزة يقول اترك البيت الردي وانصر رجال خذ عريب الساس من عم وخال يوم تنظر في ولدها كالهلال أم شاف الدرب ما يغوى الدليل خذ عزيز البز من زين القماش والردي لو كان يعطونك بلاش ما تفيدك كيف ما يفيدك كيف تأخذ شيء ماش بعت المغبون منها يستقيل دور الطيب ولو غلي الثمن لو يكون القصد في صنع اليمن لا يغرك صقلة الوجه الحسن ابذل المجهود بالمال الجزيل الذهب ما يخلطونه بالنحاس الله أكبر سلام الذهب ما يخلطونه بالنحاس غير بعض الناس ما عنده قياس خذ نصايح ما حواها ابن واس مثل نظم الدر واللول الأصيل وترك الدنيا لياجاتك ضحوك لا تغرك بالملاعب والشكوك ضحكة اترك الدنيا لياجاتك ضحوك لا تغرك بالملاعب والشكوك كم غرق فيها وكم غرت ملوك ضحكها غرار مسرع ما تميل وملكت المال لا تغدي شحوح اطعم الجيعان واسقي كل روح الدبش والمال لا بده يروح والثنا والمجد جيل بعد جيل والعدو لا تامنه لو بعد حين لو حلف بالبيت والركن اليمين انضحك بالوجه حقده لك دفين دري ايش يقول ما يبرد غليل ولف صلوا ما سجع بالاشتراك نائح القمري على غصن الأراك في رياض علها النو السماك كل يوم الركب له فيها مقيل تبلغ المختار والصحب النجوم ما سعى أوطاف بالبيت القدوم والمحابر والمحاجر والعلوم والدفاتر والحصى والرمل ميل بعد ميل اللهم صل على محمد سلام صح زانك بديو القدام انا من انا عندي من قصيد بديو القدام خلاص فكونا من قصايد خلاص والله نيدا بس عادي